السلام عليكم. اليوم الجمعة 21/5/2021 في منطقة الشخير التابعة لناحية القيارة، مع أبطال شرطة القيارة بأمرة العقيد كرامة وأبطال الجيش العراقي في أحد مضافات داعش اللي هاي نحاول يحفروها. تم العثور على عبوة ناسفة وننتظر الإمداد إن شاء الله على مود الحفر ويطلعون، وستبقى قواتنا الأمنية شوكة في عيون الإرهاب.